هكذا يمكن وصف مباراتنا مع السعودية الجولة الرابعة لتصفية آسيا 2015 على موعد مع لقاء أسود الرافدين بالأخضر السعودي في مباراة تعد بالنسبة إلينا لا تقبل القسمة على اثنين، لا سيما بعد الموقف الصعب الذي يمر به منتخبنا، حيث يحتل حاليا المركز الثالث بترتيب المجموعة وبثلاث نقاط فقط من ثلاث مباريات، بدأها بفوز على أرضه المفترضة حينذاك الإمارات أمام أندونيسيا بقيادة المدرب المؤقت حينها حكيم شاكر، تبعها بانتكاسة أمام الصين في الصين، حيث الخسارة بهدف نظيف كان بطلها مدربنا المقال بيتروفيتش، وآخر الإخفاقات كانت بهزيمة مؤثرة أمام السعودية بهدفين مقابل لا شيء وفي أرضنا الحالية الأردن، في مباراة شهدت عودة حكيم شاكر على رأس الهرم التدريبي للمنتخب الوطني لم تنقذ منتخبنا من تسجيل خيبة الأمل. هناك غيابات عديدة وإصلاحات كثيرة أجراها مدرب المنتخب حكيم شاكر، لعل أبرزها غياب الحارس نور صبري بعد إعلانه اعتزال اللعب الدولي، فضلا عن استبعاد لاعب الوسط المخضرم قصي منير ولاعب الوسط الآخر الشاب مهدي كامل، فيما شهدت التشكيلة عودة مهاجم القوة الجوية حمادي أحمد، وأيضا عودة اللاعبين حسين عبد الواحد ومثنى خالد اللذين من المنتظر أن يقودان خط الوسط في المباراة. أما تواجد أحد أفضل لاعبي العراق حاليا المحترف في صفوف ريزا سبور التركي علي عدنان الذي غاب عن لقاء الذهاب بسبب الإيقاف سيكون له أثرا كبيرا بحسب تصريحات المدرب حكيم شاكر. وتبقى المفاجأة في ضم اللاعب الشاب همان طارق التي أثارت استغراب الشارع الرياضي الذي لم يأتي بسبب إمكانيات اللاعب لأنه يعد من أفضل المواهب الصاعدة في العراق، لكن الإصابة القوية التي تعرض لها وبإثرها غاب عن الملاعب لعدة أشهر، ومسألة ضمه مجددا دون أن يلعب أي مباراة أثارت علامات الاستفهام الذي رد عليها المدرب بأنه المسؤول الأول والأخير. مباراتنا مع السعودية مباراة مهمة، مباراة مفترق طريق، علينا أن نعود مرة أخرى للتصفيات. الآن قد نكون فريق ثالث بالتصفيات، الفريق القادم هو متصدر المجموعة. المباراة بكل الحسابات مباراة صعبة، اللعب في أرض الخصم، اللعب في مع فريق السعودية اللي فاز علينا في الأردن، كل هذه تعطيك مبررات، لكن لن تعطينا مبرر المستحيل. في كرة القدم لا يوجد مستحيل، علينا أن نجد، علينا أن نجتهد. لي مقولة أتشرف بأن أنطقها، أنه الإصرار والعزيمة والجهد تقلل عملية الاستسلام، سوف لن نستسلم. علمنا العراق أن نكون صابرين، علمنا العراق أن نكون متميزين، علمنا العراق أنه نكون مصرين بالرغم من كل الأمور اللي صارت، سنبقى مصرين وأن تعود الكرة العراقية إلى إن شاء الله إلى التصفيات الآسيوية القادمة في استراليا إن شاء الله. يعني أنا أتصور الصورة الحقيقية اللي ظهرت في بطولة الخليج ومن بعدها في بطولة آسيا، قبلها في بطولة آسيا ومن بعدها في كأس العالم، تعطيك صورة حقيقية عن واقع كرة القدم للعراقيين. لذلك عليك أن تحترم العراقيين جميعا حتى تخرج جيل مميز. كل اللاعبين المتواجدين أخليهم بعيوني. ليش؟ لأنهم هم من وصل بحكيم شاكر إلى الإنجاز. الأهم عليك أن تعرف أن المدرب دائما يبحث عن اللاعب المبدع، وعندما يكون هنالك لاعب مبدع أتصور من الشروط أن يبحث المدرب عن هذا المبدع حتى يحصل على الثناء ويحصل على التقدير ويحصل على الاحترام. يعني تصير تروح تجيب لاعب مو زين حتى الناس تقوم الصف تقلد عليك وتحكي عليك وتنكد بيك. لذلك خلينا نترك المقولة السابقة أنه المدرب يجيب لاعب واسطة والمدرب يجيب لاعب ما يستحق يلعب بالمنتخب، والمدرب يعني أنا أريد هسه الآن أنا أكون أحسن المدربين لو فرضنا بالعالم. زين أنا شلون أقدر أصير بهاي الصفة إذا ما أجيب اللاعب اللي ينفعني؟ لذلك اللاعبين المغتربين هم أبناء البلد، يعني أنا قبلت أو ما قبلت هم أبناء البلد، وعلي وعلى من يعمل معي أن يقتنع أن هؤلاء هم نفس أهل الداخل، ما لأهل الداخل ولأهل الخارج. الظروف اللي حكمتهم أن يكونوا خارج البلد، فماكو شيء يبعدهم عن المنتخب إلا الأداء والمستوى والرؤية. اثنين من اللاعبين المهمين اللي أنا شفتهم جوستن وراويز، لاعبين مميزين يمتلكون، يعني أعلنها بالصحافة وبالإعلام ولأول مرة أحكيها،
بها. اذا اكو لاعب يكمل يونس او يكمل ما بعد يونس هو راويز، لاعب مميز يمتلك مواصفات المهاجم البارع، مواصفات بدنيه ممتازه، لاعب يعرف شلون يروح للجول، يعرف شلون يندلل الهدف. لذلك هذا اللاعب يجب ان يكون بالمنتخب، ولذلك هو الولد انا ما اعرفه، هسه عرفته. فمن بحثت واتصلت به وحكيت مع اهله قالوا يا ترى ما عنده جنسيه وشهاده جنسيه. هو جوز اي الله شاهد. طلبت من السيد يسمعني هسه السيد وكيل وزاره الداخليه، سويت طلب وقلت له يا سياده الوكيل انه عندنا لاعبين مغتربين خارج العراق يمتلكون المواصفات للعب. قال شنو ليش ما تجيبوهم؟ قلت له ما نجيبهم لانه ما عندهم مستمسكات ثبوتيه. قال كل لاعب يفيد المنتخب العراقي، ولذلك انا اوجه الشكر والتقدير للسيد الوكيل الاقدم السيد عدنان الاسدي اللي قال كل لاعبين المغتربين اللي خارج العراق اللي تقدرون تستفادون من عندهم وما عندهم المستمسكات جيبوهم احنا نصدر لهم. ضخينا دماء شابه تنحسب فقط بشار رسم. بشار كان متواجد معانا لولا بطوله الناشئين مع كاس العالم، لذلك هو الان متواجد. وصدقني هؤلاء المتواجدين بنظري وبنظر الذين يعملون معي هم عصاره اللاعبين المتواجدين بالدوري. اوعدهم ان شاء الله باللي يفرحهم. نعم. وان شاء الله انا عمري ما وعدت احد، بس حقيقه يعني مثل ما قدرنا انه نجيب الانجاز او نجيب الفرحه بالبطولات السابقه، ستكون هنالك فرحه كبيره للشعب. نعم. لا بالعكس، يعني شغلات هي مو الاتحاد العراقي ما له دخل بها، والدليل على هذا نحن كلنا نعلم انه منتخب سوريا المباراة معلنة أكثر من 10 أيام حوالي، وكانت مثبتة ولحد أمس يعني ولحد هذا اليوم الصبح أنه المباراة قائمة. وأنا بنفسي الأوامر الإدارية اللي حتى أخذتها اللجنة الأولمبية أنه الفريق يسافر بكرة إلى الأردن، بس في تلفون جالي أنا في اللجنة الأولمبية أنه سحبت الأمر الإداري من اللجنة الأولمبية أنه المباراة انلغت. ويعني مفاجأة لنا بصراحة أنه كانت الاتحاد يسعى لحد الآن أنه يقيم أي مباراة. احنا محتاجين أي مباراة، متفقين عليها كلنا أنه المنتخب العراقي أقل لازم يلعب مباراة واحدة أقل شيء قبل مباراة السعودية. نعم. ما صارت انه الاتحاد ضمن المباراتين. تقدرون ترتبون في الترتيب انه الاتحاد لحد هاي اللحظة انه دا يرتب، يكون على ثقة انه اي مباراة باي دولة كانت باي محافظة كانت الفريق العراقي مستعد يلعبها. والله اللاعبين كلهم جاهزين، اللاعبين كلهم جاهزين، وحسب مشاهدتي لهم انه كلهم ثقة واصرار. صحيح انه المباراة التجريبية مهمة جدا، بس ان شاء الله ما تأثر عليهم هاي المباراة، وينزلون المباراة مع السعودية ويثبتون جدارتهم انه هم هذول ابناء العراق، وهم هؤلاء هم اللاعبين اللي يتمتعون بالسمعة الجيدة. قلة المباريات الودية. نعم. لازم كان يمكن مباراتين نلعب حتى يصير الانسجام اكثر. اعتقد ان الاتحاد ساعي انه يوفر لنا هالمباراتين، ان شاء الله اذا قدرنا نلعبها يعني يكون وضع جيد. وتعرف انه اللاعبين حاليا هم مستمرين بالدوري، يعني اكيد راح يكونون بالفورمات. تدري لعبوا مباراتين. مستوى لياقه الفريق انا اقصد لياقه الفريق اكيد انه تعرف هسه احنا دورنا كمدرب لياقه بدنيه المنتخب الوطني ما يتجاوز 30% حاليا، 70% بالانديه. من يجيك جاهز هذه الفتره، هاي فتره منافسات، يعني راح تحافظ بالوضع اللي هم بيه اللاعبين، يعني ما تقدر تضغط عليهم بتدريبات قاسيه جدا، لان التدريبات اللي كانت قاسيه فتره الاعداد اديناها في معسكر تركيا. وهذا يمكن شاهدت مباراتنا مع السعوديه، التوفيق صحيح ما صابنا احنا بالمباراه، بس لو تجي كحقيقه احنا يعني كوضع بدني كان الفريق وضعه البدني جيد. صح اكو بعض الناس انتقدوا الوضع، يعني هو الوضع البدني انا باعتقادي الشخصي كمدرب لياقه بدنيه من خلال الاختبارات ما اختبارات كان الفريق يعني نوعا ما 85% كان جاهز، يعني حال الفريق السعودي. ممكن شاهدتوا احنا حتى الدقائق الاخيره من المباراه الفريق كان يهاجم، لكن هجمه مرتده كان ممكن بدقه 84 هجمه مرتده سريعه جدا، كانت خطا مناوله كانت خاطئه. فتصوروا الناس انه الفريق اكيد في كل الفرق انه هبوط باللياقه البدنيه لكل اللاعب او لاعبين يهبطين. حتى الفريق السعودي يمكن شاهدتوا افضل لاعبين بدلهم المدرب، يعني استنفذ كل طاقته بالمباراه. هم ما جهز، بس نحاول قدر الامكان انه يحاول يلعب ل 30 دقيقه او 45 دقيقه اقصى ما
ما يكون، لان تعرف همام كان صار له فتره طويله مصاب هو، اصابته كانت يعني اخذت وقت طويل. احنا بدنا نحاول خطوه بخطوه ان نهيئه، نحاول اذا قدر الامكان 30 ل 45 دقيقه اذا هيئنا يكون وضع جيد. احنا بدنا نجتهد وبدنا نحاول، وصبح عصر راح نحاول نمرنا، لان هو تدري وضع البدني تقريبا يعني بدينا من الصفر معه. وضع جيد هما؟ لا يعني كوضع يعني تدري هو شاب بعده، ممكن نوعا ما تقدر قلت لك اقصى ما يكون يمكن 30 دقيقه او شوط كامل تقدر تلعبه. وتبقى جاهزية قائد الفريق يونس محمود من عدمها مثار جدل بعد الإصابة التي تعرض لها خلال أحد مباريات فريقه الأهلي في الدوري السعودي. يونس محمود كان قد أعلن عن جاهزيته الكاملة بدنيا، ويبقى الخيار الأول والأخير في يد المدرب حكيم شاكر. صعوبة المباراة تكمن في أن المنتخب السعودي هو متصدر المجموعة بالعلامة الكاملة بعد أن حقق الفوز بجميع مبارياته الثلاث أمام منتخبات الصين وأندونيسيا والعراق، ناهيك عن الأسبقية بحكم الأرض والجمهور بإقامة المباراة في الدمام. ولا يفوتنا التوليفة التي خلقها المدرب الإسباني لوبيز كارو، والمكونة من عناصر الخبرة والشباب بتواجد الحارس وليد عبد الله، والمدافع الخبير أسامة هوساوي، ولاعب الوسط سعود كريري، ونجوم الشابة مصطفى بصاص وسالم الدوسري وفهد المولد ويحيى الشهري، وخط المقدمة بقيادة المخضرم ناصر الشمراني والعائد نايف هزازي. استعدادات منتخبنا لم تبدأ مبكرا، وذلك بسبب مباريات الدوري المحلي التي أجبرت حكيم شاكر على بدء التحضيرات بمعسكر في الأردن استمر 3 أيام فقط. خاض المنتخب خلاله مباراة ودية واحدة أمام المنتخب السوري، أنهاها بالفوز بهدفين مقابل هدف وحيد. سجل الأهداف كل من حمادي أحمد وعلاء عبد الزهرة. هذا الفوز رفع من معنويات اللاعبين والملاك التدريبي الذين وعدوا بتحقيق الفوز ولا سواه. مباراتنا مع الفريق السعودي في كفترة إعداد، اليوم اطمئن المدرب حكيم شاكر رغم كان الفريق فريق سوري فريق جيد، لكن اليوم خلى النقاط على الحروف، لاعبين غير، صار تغيير عكس المباراة مع الفريق السعودي في الأردن اللي خسرناها 2-0. أعتقد اليوم نتيجة راضين بها بغض النظر عن الفوز، لكن كأداء اللاعبين كل واحد التزم في مركزه. أعتقد كابتن حكيم شاكر راح يكون في مباراة الدمام راح يكون صعب، إن شاء الله يحصل على 3 نقاط خاطر ندخل ضمن الفرق المنافسة في بطولة آسيا. في المنتخب معسكر في الأردن واستعدادا لمواجهة السعودية. الحمد لله والشكر اليوم كانت مباراتنا مع المنتخب السوري مباراة جيدة، استفادنا من عدها كثير. الحمد لله والشكر حققنا الفوز في هذه المباراة. سبق وأنا وعدت قناة وار أن أسجل في مباراة أمام السعودية، لكن سجلت اليوم. الحمد لله والشكر، إن شاء الله أن يكون التسجيل المرة الثانية إن شاء الله في المنتخب السعودي إن شاء الله. أنا جيت مصاب يعني إصابة مع المنتخب الوطني، وعودتي صارت يعني هسه صارت عودتي للمنتخب الوطني، والحمد لله والشكر توفقنا اليوم مع مباراة سوريا. تعرف المباراة نقلتنا نقلة نوعية إن شاء الله، مباراة السعودية ومباراة أندونيسيا، وإن شاء الله بالتوفيق للمنتخب الوطني. بالنسبة لمباراتنا يعني كانت مباراة مهمة بالنسبة لنا، لأن آخر بروفة قبل مباراة السعودية. أعتقد المدرب شاف الفريق ووضع التكتيك المناسب قبل مباراة السعودية، واستفاد من المباراة لوضع التشكيل المناسب للمباراة السعودية. مباراة السعودية مباراة مهمة بالنسبة لنا، وضروري أنه نحقق 3 نقاط، لأن موقفنا صعب بالمجموعة. ال3 نقاط ضروري حتى نكون في المنافسة للتأهل إن شاء الله لنهايات آسيا. كانت مباراة ممتازة أمام المنتخب السوري، استفدنا من عدها كثير. لدينا مهمة صعبة جدا أمام المنتخب السعودي. اللاعبين قدموا مباراة جيدة جدا، تغلبنا على المنتخب السوري. المنتخب السوري منتخب جيد جدا يمتلك لاعبين ممتازين، تغلبنا 2-1. هذه بداية الطريق للمباراة أمام المنتخب السعودي. أطلب من الجميع بالعراق وخارج العراق أنه يدعونا، لأن لدينا مباراة صعبة جدا. والله مثل ما شفت هاي مباراتنا مع المنتخب السوري هي البروفة النهائية، والكابتن حكيم شاكر طلب من اللاعبين بعض التوجيهات والامور الخاصه بالمباراه القادمه، وركز على الاسلوب اللي راح نلعب به مع الفريق السعودي، واعطى اكثر من اللاعب فرصه للوصول الى الجاهزيه البدنيه لكل اللاعبين. وانا اعتقد لاعبينا عازمين على الفوز ان شاء الله. المباراه الماضيه ما كانت تعكس مستوى المنتخب العراقي، احنا ضيعنا مجموعه من الفرص. نتمنى انه هاي الفرص ما تضيع في المباراه القادمه، ونحقق نتيجه تعيد المعادله للمجموعه، وتكون هدفنا 3 نقاط قادمه في التصفيات ان شاء الله.
آراء الشارع الرياضي تضاربت، فمنهم من فرط بتفاؤله، ومنهم من كان واقعيا، وآخرين كانوا متشائمين، وكل له أسبابه. إن شاء الله فوزنا المنتخب العراقي، وكلنا نتوقع فوز المنتخب العراقي 2-1، حتى لو كان على أرض السعودية، بس منتخبنا قوي، إن شاء الله فوز 2-1. أتوقع التعادل المباراة المقبلة بسبب أداء المنتخب، يعني حسب ما قدم هاي السنة الجديدة. التغير بالمدربين ده يأثر على المنتخب، وأتوقع تعادل. اتوقع المنتخب العراقي ان شاء الله 2-1 يفوز ان شاء الله. اتمنى واتوقع طبعا فوز العراق على السعوديه، ولو بعد تغيير مدربنا مدرب العراق، يعني بدنا نشوف يعني بها تاثير على الفريق عام، بس ان شاء الله اتمنى فوز العراق 1-0 يعني توقعاتي. بتمنى فوز العراق على السعوديه 2-0، رغم انه اللعب بارضهم ان شاء الله العراق قوي وقادر يجوز هالمباراه ويفوز عليهم. أتوقع مباراة العراق والسعودية المنتخب العراقي يكون أفضل على المنتخب السعودي، والنتيجة حتكون 1-0 للعراق إن شاء الله، لأن العراقيين أهل غيرة وأهل كرامة، وأتوقع يونس حيسجل الهدف الأول للعراقي، وإن شاء الله يفوزون. أتوقع مباراة منتخبنا الوطني اليوم بعد غدا إن شاء الله مع المنتخب السعودي تؤول إلى التعادل، بسبب اختيار المدرب حكيم شاكر التشكيلة خاطئة. أعتقد ما استغل يعني الشباب الجدد الواعد اللي عندنا، أمثال علي عدنان. يعني أنا أستغرب ليش ما استدعى علي عدنان يعني من تركيا وما حضر المباراة. كذلك يعني دز على قصي منير وكرار جاسم. يعني اعتقد هذول اللواعيب خليهم ينطون فرصه اكثر للشباب الواعد الموجودين. انا اعتقد انه حكيم شاكر باذن الله تعالى يتجاوز هذه الازمه، ولكن هناك ملاحظات على المنتخب، وهي ملاحظات فنيه من حق اي شخص انه متابع للواقع الرياضي ولواقع منتخبنا الوطني. انا اعتقد انه الاعتماد على الشباب في هذه المباراة، وهي القضية تقديرية طبعا، المدرب والمساعدين والمشرفين لهم القضية تقديرية، أعرف بهذا الوضع. أنا أعتقد أنه الاعتماد على الشباب أكثر، وإن كانت الخبرة لها دور أكثر من اللاعبين القدامى، مع تقديرنا لعطائهم وتأريخهم. المباراة التي سبقت وخسرنا بها مع السعودية كان هناك وضع مربك حقيقة، وهذه مو أنا فقط أتحدث بهذا الحديث، وإنما جميع المراقبين والرياضيين والجمهور الرياضي. المنتخب العراقي لم يظهر بالمستوى الحقيقي، والقضية واضحة، لأن المدرب حكيم شاكر زج بأكثر اللاعبين القدامى الذين هم فارقوا المنتخب لفترة من فترات، زجهم بالتشكيلة الأساسية، مما أحدث إرباكا كبيرا داخل التشكيلة. والقضية واضحة جدا من الناحية الفنية ومن ناحية العطاء ومن ناحية حتى التكتيك الذي رأيناه وشاهدناه داخل الملعب، بعكس الفريق السعودي. الفريق السعودي كان مرتب، وقيادة مرتبة، وعطاء ونشاط وإمكانية كبيرة. هذه القضية يجب أن تعالج بهذه المباراة. احنا كمتابعين للمنتخب الوطني وجهة اختصاص كمديرية شباب ورياض ذي قار، نأمل من منتخبنا أنه يجدد تطلعات الشارع الرياضي في محافظة ذي قار في عموم العراق، وأن يعيد أمجاد الكرة العراقية. نأمل النتيجة تكون لصالح المنتخب العراقي، وأنا أتوقع أن النتيجة تكون 2-1 أو 1-0 للمنتخب. المنتخب العراقي في هذه المحطة سوف يكون في محطة اختبار حقيقية لمواهبه وكفاءته التي تعودت عليها الجماهير العراقية والعربية. وبالنسبة للمنتخب السعودي، المنتخب السعودي يضم عناصر كفؤة، منتخب راقي متطور. الاتحاد السعودي لم يقصر في دعم منتخبه من جميع النواحي بالمدربين والتجهيزات والملاعب والمعسكرات التدريبية. المنتخب العراقي يفتقر إلى هذه الإمكانيات. النجاحات التي يحققها المنتخب العراقي بإمكانيات لاعبيه وكفاءة مدربيه، وخاصة المدربين العراقيين. أعتقد أنه مباراة صعبة على الجميع كإداريين وكمدربين وكلاعبين،
وبالاخص مركز حراسه المرمى، واعتقد انه الحارس محمد حميد عنده المؤهلات انه يكون خير خلف لخير سلف. بعد اعتزال الكابتن نور صبري اعتقد انه الفرصه اصبحت مؤاتيه للكابتن محمد حميد لاثبات نفسه واثبات انه المكان اللي حصله مكان يستحقه ويثبت به جدارته ومؤهلاته الفنيه كحارس مرمى يمتلك الكثير منها، ما يحتاج حقيقه فقط الثبات بالمرمى. مباراة المنتخب العراقي ان شاء الله هي مباراة شبه مستحيله، بس ان شاء الله اسود الرافدين بهم الكفاءه واهل الغيره اللي عندهم والشهامه اللي عندهم. اسود طبعا هم اسود الرافدين ان شاء الله. هي صحيح ما حققوا من خلال المباراه السابقه. طبعا مباراتنا مع السعوديه مباراه جدا مهمه، مباراه مصيريه، ممكن نفقد امل للصعود الى كاس اسيا لا سمح الله. استعدادات المنتخب العراقي للبطوله باستعدادات ضعيف جدا ابو علي. اولا المباراه هي بالسعوديه بتحديد منطقه الدمام، احنا وين عسكرنا بالاردن ولعبنا ويا سوريا. كان المفروض احنا نلعب ويا البحرين في البحرين، لان البحرين قريبه جدا على الدمام، ما يفصلها على 25 كيلو متر هو اللي يفصلها جسم الملك فهد. فهاي الاجواء الرطوبه وغيرها المفروض تعود عليها الاتحاد العراقي. لا يقول الاتحاد العراقي انه المده قليله، لا مو قليله المده، لانه هاي التاريخ مال 15/11 لعبتنا مع السعوديه هاي قبل سنه تقريبا او اكثر، لانه اليوم صار تنسيق روزنامه الاتحاد الاسيوي والاتحاد الدولي موجوده، يوم الفيفا موجود، يعني الاتحاد العراقي عنده علم بالمباراه قبل سنه، المفروض يتحرك على هاي الروزنامه ويسوي جدول المباراه الاعداديه. بالنسبة لمباراة العراق والسعودية القادمة سيدخل المنتخب الوطني هذه المباراة وأمام نصب عينيه النقاط الثلاثة لتحسين موقعه في هذه البطولة، وأيضا لإرجاع الهيبة والكبرياء بما أنه كان بطل سابق لهذه البطولة وهي بطولة آسيا. والمدرب حكيم شاكر اعتمد تشكيلة نتمنى إن شاء الله في مباراة الإياب في أرض السعودية أن يعاد غربلة هذه التشكيلة، وأن تكون هناك دماء جديدة ومواهب جديدة تدخل في تشكيلة المنتخب الوطني أمام لقاء السعودية، حتى نضمن تصحيح الأخطاء وإيفاء الوعود من قبل حكيم شاكر والطاقم التدريبي لمنتخبنا الوطني. مباراة العراق والسعودية مباراة صعبة على الفريق العراقي لما يمتلك الفريق السعودي من مواهب كثيرة، وخاصة المهاجم ناصر الشمراني المهاجم الخطير بالفريق السعودي. التوقع صعب في كرة القدم بصورة عامة، ولكن ماكو شيء مستحيل بكرة القدم. نتمنى التوفيق للفريق العراقي، وإن شاء الله الكابتن حكيم شاكر قادر على إصلاح أوضاع الفريق بالمباراة الأولى. وإذا ظهر الفريق العراقي بمستواه المعهود، وخاصة اللي ظهر ببطولة الخليج، إن شاء الله راح يكون قادر على كسب المباراة. مباراة صعبة حيل، لأن التشكيلة ما مستقرة بالمنتخب العراقي، إبعاد لاعبين يجون لاعبين، صعبة المباراة. لكن نتأمل ونتمنى إنه المنتخب أقل شيء مثلا تعادل، فصعبة يعني المباراة صعبة، ونتمنى لهم كل التوفيق إن شاء الله، قلوبنا وياهم إن شاء الله. والله أتمنى تعادل وأتوقع تعادل إن شاء الله. أعتقد في رأيي مو شيء صعب على المنتخب العراقي أنه يحقق الفوز بهذه المباراة والظفر بالثلاث نقاط. إن شاء الله منتخبنا قادر على هذا الشيء، مع العلم هي مباراة صعبة لأن على ملعب الفريق الخصم وأمام جمهوره، بس دائما منتخبنا في المواقف الصعبة وفي الأزمات يظهر بصورته الحقيقية وبمستواه الحقيقي. الفريق العراقي دائما هو أبو المهمات الصعبة، ونتوقع أن يؤدي مباراة قمة في الأداء أمام السعودية، وإحنا كلنا أمل بفريقنا ونحكي عن ثقة بفريقنا بلاعبينا بمدربنا أن يحقق ال3 نقاط ويتقدم خطوة إلى الأمام من أجل الوصول إلى كأس آسيا. حقيقة إحنا غالبا ما التخبط وعدم الوضوح في استراتيجية الاتحاد، سواء في الاستقرار على الكادر التدريبي أو سواء في إعداد المنتخبات، يعني دائما ما ندفع ثمن هذا التخبط وهذا عدم الاستقرار وعدم وضوح بالاستراتيجية. وإلا إذا ما تكلمنا على الناحية الفنية، يعني ما يمتلكه الفريق العراقي من إمكانيات كمجموعة وكأفراد، يعني بكل تأكيد تصب كثيرا في صالح المنتخب العراقي على حساب الفريق السعودي. ويمكن حتى من خلال مقارنة بسيطة ما يمتلكه الفريق السعودي يعني من إمكانيات يعني في الخطوط الدفاعية وفي خط الوسط وفي خط والهجوم ما يمتلكه فريقنا. حقيقة احنا
وسط رياضي، واحنا انا كحكم دولي وكل المتابعين حقيقه ننتظر نتيجه هذه المباراه، لان مباراه مصيريه تعتبر المنتخب العراقي. وحقيقه لما نجي لفتره اعداد الفريق لهذه المباراه اعتبرها فتره اعداد ضعيفه، لان الفريق ما اخذ مباريات تجريبيه وحتى التشكيله، يعني حتى بحسب ما نسمع يعني من الاعلام انه التشكيله غير مستقره واكو استدعاء لبعض اللاعبين الجدد للتشكيله، ولكن نتامل احنا دائما نراهن على الغيره العراقيه. مباراه صعبه، مباراه صعبه جدا، لان هو مو الفريق زين الفريق السعودي، انما فريقنا مو زين، فريقنا استعداداته مو زينه، اللاعبين مو مهيئين، اصابات عندنا هوايه كثيره، الفريق راح مبعثر، فالنتيجه صعبه. الفريق كان احنا نقلبه بملعبنا، كان المفروض يعني بالاردن ناخذ نتيجه ونفوز عليه. يعني رايي الشخصي يعني ما متوقع من المباراه امام السعوديه، فبكل تاكيد الفريق سابقا انا سميته انا فريق اللاهويه، ومدرب الفريق حكيم شاكر اطلقت عليه كلمه مدرب الطوارئ. اما وضع الاعداد للفريق للقاء السعوديه فغير ما يبشر بخير، هذا وجهه نظري الشخصيه. لكن دائما احنا شو نقول انه العراقيين اصحاب مواقف، دائما في الملمات الصعبه ياتون بالنتائج. اتمنى فوز منتخبنا الوطني بهدفين مقابل لا شيء، ومثل ما يقولون مبارياتنا واستعداداتنا جيده. تصفيات آسيا لم تشهد إخفاقا لكرتنا العراقية، فخلال 7 مشاركات فيها نجحنا من الوصول إلى النهائيات، ولم نكتفي بذلك، بل أن النهائيات كانت تشهد تأهلنا إلى الدور الثاني باستثناء أول المشاركات خلال عام 1972. أما إنجازاتنا فكنا الأبطال مرة واحدة في عام 2007 في البطولة التي لم ولن تمحى من ذاكرة جماهير الكرة العراقية، في حين كان المركز الرابع من نصيبنا في عام 1976 وهو ثاني أفضل الإنجازات. التاريخ لصالح أسود الرافدين، حيث التقى بالمنتخب السعودي 33 مرة، كانت الغلبة للعراق في 16 لقاء، في حين تغلبت السعودية في 9 مواجهات وحضر التعادل 8 مرات. وبعيدا عن الحسابات تبقى لمباراة العراق والسعودية مكانة خاصة، حيث التاريخ والعراقة والمنافسة الأزلية، ولطالما حملت هذه المواجهات مفاجآت عديدة، لذلك من الصعب أن يتوقع أحد سيناريو محدد لها، لكن بدورنا نحن لا يسعنا إلا أن نتمنى فوز أسودنا وإسعاد جماهيرنا التواقة لأي فرح وسرور، ولإعادة الأمل وخطف إحدى البطاقات، سواء الأولى أو الثانية أو التنافس على الثالثة على الأقل، للتأهل إلى النهائيات الآسيوية التي ستقام في أستراليا العام المقبل. عمر قحطان، قناة وار الرياضية.